عليكم، غادي ندير لكم غراتان تاع cannoli. هما شفتوهم، هادو هما. هما جايبه كميه. شنو غادي ندير؟ هادو حبوب الكينوا راني وريتهم لكم. هما لا راني دايرتهم هنايا في ديال الكفته. هنا راني دايرة كفته تاع الدجاج، تي الكفتة اللي كي باغيتها ديرها تاع البقري الاخر، بصح انا راني جايبه كمية تاع الكفتة تاع الدجاج مع زوج مغارف كبار هذه تاع حبوب الكينوا. غسلتها، ها هي حبوب الكينوا، كاينه ديريها، ما كانش ديري الروز. هذه هي، وهذه la tomate رحيتها، ها هي لا رحيتها درتها هنا. هنا راني جايبه ثلاث حبات، وهنايا هذاك اللي نديروه بشاميل. انا شاني جايبه؟ راني جايبه كاس تاع حليب وقابسه تاع nature ومغرفه هذه كبيرة تاع هذا الفرماج. ها هو هذا الفرماج اللي وريته لكم، قلت لكم بنين بنين بنين. ها هذا غادي نديره في بلاصة البشاميل. ندير حليب، كاس تاع حليب، وحده تاع nature ومغرفه كبيرة تاع هذا الفرماج. ها هو هذا. هنايا الثوم اللي راني درته لكم تاع des boules. هذا السانوج، هذا كنديرو في الخبز السانوج. تشوفي شنو غادي ندير. هذا هذاك ال bol يعني درته لكم تاني تاع قزبر والمعدنوس والثوم و les épices. ها هو واجد، الحرور، الملح وزيت زيتون. وهذا plat اللي غادي ندير فيه في الكوشة هاد الكغاطه. وهنايا papier aluminium وهذا papier absorbant شمخته. قلت لك هنايا كمية تاع الكفتة كيما تبغي. انا راني جايبه تاع الدجاج، هاي راني جايبه صدر تاع الدجاج طحنته، وزوج مغارف كبار تاع حبوب الكينوا غسلتهم غاية. ها هو حبوب الكينوا. ها شنو ندير انا هنايا؟ ندير شوية توم كيما هكا. ها voilà، ندير كمية ال bol راني درتها لكم. شوفي كمية اللي نديرها، مغرفه صغيرة نعمرها مليح كيما هكا، ما ندير لا بصل لا والو، كيما هكا. اش كيكونوا les bols واجدين ماشي غاية، ما عندكش نقي. وهذا bol يعني دايرته تاع قزبر والمعدنوس والثوم و les épices. ها ندير تاني مغرفه. واجد، ما عندكش واجد نقي الحشيش اللي عندك تاع قزبر والمعدنوس كيما هكا. ندير شوية حرور كيما هكا. ها voilà، كمية صغيرة تاع حرور، ايوا هكا شوية شوية. هنايا شوية تاع الملح، الملح toujours ما نكتروش، كيما هكا الملح. وهنا ندير مغرفه تاع زيت الزيتون، الا باغية دير زيت تاع المائدة ديرة. ها هو مغرفه تاع زيت الزيتون كيما هكا. نخلط كلشي. انا هنا كي نبغي نخلط كلشي، شتي هذيك la tomate اللي رحيتها، ندي مغرفه كيما هكا هاك نخلط كلشي. نخلط هذاك الكفتة كاع مع هذوك كيما هكا هكا. انا اش غادي ندير؟ هادو les cannolis شندير لهم؟ من جهة راني حاطه زيت تحمى، هايلة زيت المائدة تحمى، غادي نحمصهم شوية. ها بسم الله، كيما هكا نحطهم في الزيت نحمرهم قبل شوية. كي ديري هاد الطريقة وتعمري داك الحشو وتزيدي ديري ديك la tomate مع ديك البشاميل اللي درتها لك تاع الحليب والفرماج وال nature، وتشوفي كيما هكا. انا غادي نحمرهم كاع. ها ولا بعد اللي حمرتهم عندك في الزيت، شوفي كي يتحمروا. قلت لك كي تعمريهم تحشيهم وديريهم، شوفي يجوا بنان. خملي ديريهم كيما هكا. ها مالا دوك انا اش غادي ندير؟ غادي نعمرهم بهذا الخليط راني دايرته هنايا. انا قبل ما نعمر ندير ديك la sauce، هاهي انا ندير شوية هكا من تحت كاع، كيما هكا من تحت تاع السني تاع ال plat هذا اللي غادي نديره في الكوشة، باش هادو كي نحشيهم نعمرهم نستفهم هنا. هما لا بعد اللي عمرتهم، قلت لك من تحت راني دايرة هاي la sauce هذه، غير طوماطيش طيبتها كيما هاك، رحيتها درتها فوق النار غير شوية وعمرت انا هادو. هادو قبل ما نعمرهم قلت لك فوتهم في الزيت، قليتهم شوية. كي تقليهم ديريهم عمريهم وديري لهم هاد اللي غادي ندير la sauce والبشاميل هادي تاع الحليب مع الفرماج و nature، وتشوفي بنه. انا دوك شنو غادي ندير؟ نجيب هذيك la tomate نديرها هنا كيما هاك من الفوق. ها ولا درت ديك la tomate، شتيها كاع كي درتها هنا. قلت لك راني دايرة كاس تاع حليب، مغرفه هذه كبيرة تاع هذا الفرماج. ها voilà، قلت لك روعه روعه روعه. هذا الفرماج وحده nature. ها خلط كلشي كاع كيما هذه هي بشاميل صحيه، هذه نديرها لهاد الكغاطه. هاي لا هذيك البشاميل قلت لك صحيه، تاع كاس حليب، مغرفه كبيرة تاع هاد الفرماج ها ولا، وحده nature درتها زدتها هنايا. انا هنا شندير؟ راني قلت لك جبت السانوج، ها هو. انا هنا السانوج نديره هنايا في هاد الطبق. اللي ماهيش باغية ديرة ما ديرهش، بصح ديريه وغادي تشوفي واحد البنه كيما هاكا. انا شندير؟ نغطيه، ندير له papier absorbant، papier cuisson. ها voilà، شمخته، نديره كيما هكا. ها voilà، وش نزيد؟ الومنيوم، ونديره كوشة يدي لي غير واحد نص ساعه. كي غير يطيب نخرجه من الكوشة شندير له من الفوق؟ ندير له هذا الفرماج هذا درته له في البشاميل تاعه، وهذا كيخرج طايب ça y est ندير له هذا الفرماج. دوك نوري لك. انا دوك غادي نديرها في الكوشة نص ساعة يطيب لي. بعد لي طاب، شوفي كي تولي، قلت لك غير نص ساعه. شوفي عندك ها، انا نخليها شوية al dente مع داك الحمان تاع الكوشة اللي هنايا تزيد. شتيني انا كفته درتها كيما هاك، ما نديرها في المقله ما والو. وهنايا كي خرجها هكاك حاميه، هذا نعمرها هنا، نعمرها هنايا وندير كيما هكا. ها شوفي، ندير كاع كيما هكا. ها شوفي، ولكن نخرجها كي طيب. بعد قلت لك اللي خرجتها درت لها هذاك الفرماج. ها ولا هذا عندك، هذا درته في الحشو في ديك la sauce béchamel صحيه. وكي طاب خرجته، عمرته هنايا ودرته كاع هنايا. هذا هو، تاكلوه بالصحه.